Bon, maintenant, on passe à l'étude de la diffusion de rayons X par deux électrons. On dit deux électrons, نضربوهم les rayons X. كيفاش غادي يصرا. Donc, là, nous avons pris l'exemple تاعنا deux rayons X. شوفوا à gauche, deux rayons X راهم يجوا parallèles. يجوا parallèles ومن بعد يدوروا. D'accord. احنا نتخيلوهم بلي لي ريون اكس راهم واصلين في نفس النقطة عند ان انستون تي زيرو. النقطتين هادوك يفورميو لو بلان سيغما. لي ريون هادوك يتمشوا بصح واحد فيهم غادي يلحق الاو يدور، والاخر عند او بريم يدور، سكيفي توقع ان ديفيرونس دو مارش. صار لكم هذوك لي كورور تاع صحاب الاتليتيزم لو كان يديروهم في خط واحد في التقليعه، اللي يكون قريب للفيراج يدور اللي افونتاجي بار الاخر، يسبقه ماشي باسكو يجري اكثر منه، يسبقه باسكو جاي قدام الفيراج. غير كيف لو غيون اللي راه لتحت، شوفوا لو غيون اللي راه لتحت يجي رابح في المسافه، باسكو هو كي يلحق الاو بريم ويدور، الاخر يلحق للاو ويزيد يتمشى حتى الكا يزيد يجري هذيك المسافه بين او والكا يجريها. داكور باش عاده دونك اللي راه لتحت افونتاجي بارابور اللي راه الفوق، توقع ان ديفيرونس دو مارش. يعني هذيك لا ديفيرونس دو مارش تعطينا اون ديفيرونس دو فاز. لا فاز دونك جايه من لا ديفيرونس دو مارش. دونك عقلوا مليح حنا شحنا كاتبين ار او بريم هو الار، و لي زوند انسيدونت سون باراليل لو بلان سيغما مكتوبه. داكور و لي زوند هادو سي سون دي زوند بلان شرحناها. لي زوند بلان سي كوا؟ سي سون دي زوند اللي يكونوا باراليل بحيث يضربوا كي يضربوا او ميم طون يضربوا ان بلان، نقولوا نسموهم لي زوند بلان. دونك elles sont diffusées par deux électrons، واحد جاي في الاو وواحد في الاو بريم. دونك الاو والاو بريم فيهم دي زيليكترون، deux électrons. داكور ومن بعد كي كونت elles sont diffusées يقعدوا اون بلان بحيث يضربوا عاود لو بلان سيغما بريم. داكور بون هنا عاود لو شيما عاودته حطيتها قدامكم باش تفهموا. كاين حاجه في الديابوزيتيف اللي فات قلت لا فاز جاي من لا ديفيرونس دو مارش، سي جوست شا قلت، بصح كان من الافضل نقول لكم لا ديفيرونس دو فاز تجي من لا ديفيرونس دو مارش. دونك غير كيف راكم فهمتوها. دروك هنا هاد لو ديابوزيتيف حنا حليناه في التي دي، هاد لو باراغراف درناه على شكل اكزرسيس في التي دي قبل ما نخرجوا، وهذا كاع الكور حنا دايرينه قبل ما نخرجوا. هذا غير تان كور دو رابيل درتها لكم باسكو هادي شحال ما قريناش. دونك هنايا اللي راه اون بلو اون روج اون فير اون مارون هادو كاع يعني راني حاط لكم ان اكزرسيس فيه دي كاستيون، هادو لي ريبونس تاعه، ولي ريبونس راهم راني غادي نبعث لكم تاني او ميم طون كو نبعث لكم هاد لا فيديو، نبعث لكم لافيش تي دي ونبعث لكم السوليسيون. كاين اللي جاو حضروا دونك يا با دو بروبليم، بور لي زابسون راني غير باش، وتانيك اللي حضروا سيت اون ريفيزيون. دونك انا ما نعاودش نشرح كاع هاد الديابو، غير نقول فيها اون ا ديمونطري بالبلو que la différence de marche sigma هي OK moins O' H est égal à R fois S moins S0. و le déphasage la formule تاعه هي 2 pi sigma sur lambda. منين جبت هاد لا فورمول؟ جبتها من الاخر، من لو كور تاع فيبراسيون اي اوند، من لو كور تاع لي زوند. لا ديفيرونس دو فاز عندها علاقه مع ديفيرونس دو مارش 2 pi sigma sur lambda. دونك عوض هنا سيغما في الفير، دونك سيغما عاودتها بلا فورميل تاعها وتحصلت على لا فورميل اونفير، وهنا سميت وضعنا غران تير ايتيغال اس مو اس 0 سور لوندا. هذا غران تير عنده اسم، شوفوا لتحت راني كاتبه اسمه فيكتور دو ديفيزيون. دونك الفي شتولي 2 بي راه بالفيولي 2 بي فوا بوتي تير فوا غران تير. سهله هذه كاع سهله ودرتها على شكل كاستيون. وهنا جو فو رابيل كو ار عندها لا ديمونسيون انفيرس دو لونغور دوند، باسكو الفي شوفوا الفي سي اون فاز. الفاز لا فاز ما عندهاش وحده، سي لو راديون، الراديون سي ماشي وحده. دونك شوفوا الا كانت في تيغال 2 بي فوا بوتي تير فوا غران تير، بوتي تير الوحده تاعها هو المتر، دونك غران تير الوحده تاعها هو المقلوب تاع المتر. دونك لو غران تير هو عنده سيتا يعني عنده علاقه مع لي فيكتور دوند. اوكي بون هنا تانيك عاودتكم لو شيما وزدتكم شيما واحد اخر لتحت. شوفوا الاس والاس زيرو غير بينت لكم بلي لونغل الزاويه اللي بيناتهم نسميها الفا، والفا نوضحها تساوي 2 تيتا، غير هكا تسميات. وعلى درنا الفا يساوي 2 تيتا؟ هذاك 2 باش من بعد يختزل اتسيتيرا. هاد الصوالح تعرفوهم واش ديروهم في الماط في الفيزيك. دونك زدت لكم ان دوزيام شيما، شوفوه مليح.
راقبوه مليح بلي مانيش غلط. دونك الاس جاي الفوق، الاس راه باين فوق والاس زيرو لتحت. دونك وحدكم تفهموا بلي كيفاش درتها. دونك حنا دروك حنا في هاد الديابوزيتيف بغينا نعرفوا اكوا سيت ايغال لو موديل دو ار. لو فيكتور ار عرفناه في الديابوزيتيف اللي فات، دروك خصنا نعرفوا لو موديل دو ار. راني كاتبها اون بلو الفوق. اون فيولي je vous demande de remarquer بلي درنا لونغل الفا est égal à 2 تيتا، هو لونغل بين اس و اس زيرو. قلت لكم دروك غير دروك. دونك في الديابوزيتيف اللي فات حطينا grand R est égal à S moins S0 sur lambda. Donc بالروج راني كاتب لكم lambda fois grand R est égal à S moins S0. On élève au carré. Quand on élève au carré نتحصلوا على la formule rouge الزاوجة. هنا نذكركم اللي كاتبها en bleu بلي S ou S0 ce sont des vecteurs unitaires. D'accord? Donc le module تاعهم est égal à 1. تسمى لا ريلاسيون هذه اللي بالروج الزاوجة تولي اللي نكتبوا لك حل. اني داير لو كالكول donc lambda carré R carré est égal à 2. S moins S0 يعطوني 1 plus 1 égale 2 moins S fois S0 1 moins 2 cosinus alpha. Le cosinus alpha هي cosinus de θ. Donc le cosinus de θ est égal à cosinus carré θ moins sinus carré θ. عوضت هنايا سكيفي وقلعت لي كروشي. كي قلعت لي كروشي تحصلت على 2 fois 1 moins cos carré θ اللي هي sinus carré θ plus sinus carré θ. تعطيني donc finalement كي نعوض تعطيني lambda carré R carré est égal à 4 sinus carré θ. معناتها بلي lambda R est égal à 2 sinus θ. lambda R c'est un nombre positif. ما نديروش plus ou moins 2 sinus θ. نديرو غير الحل الموجب 2 sinus θ. وبالتالي le module de R est égal à 2 fois sinus θ sur lambda. وهنا نتأكدوا بلي l'unité هي متر موان 1. بون هنا كاين غير حاجة. جو مغابيل نسيت في الديابوزيتيف اللي وين بدينا الباراغراف هذا نسيت باش نقول لكم بلي اس و اس 0 سو سون دي فيكتور يونيتير. نسيت باش نقولها. راني قلتها دروك وقلناها في التي دي على كل حال. بون هنا اون فا دروك باسي على لا ديرنيير بارتي تاع ليكزارسيس هذا اللي درناه حنا بون على شكل اكزارسيس في التي دي وهنا على شكل باراغراف. بون en supposant que l'amplitude تاع l'onde qui est diffusée par l'électron الاول. يعني عندي ان الكترون غادي ديفيزي لوند اون امبليتود طبعا طو. دونك الزاوج غادي ديفيزي طو اكسبونسيال اي في خاطر كاين ديفيرونس دو فاز. داكور. اذا كانت لوند الاولى تساوي طو في اكسبونسيال اي اوميغا تي موان كا ار اللي قريتوها في الفيبراسيون اونت. لوند الزاوجه لامبليتود تاعها غادي تكون غير لوند تاعها ديفيزي تكون غير كيما لوند تاع الاول بصح نزيدو نضربوها في اكسبونسيال اي في باسكو كاين ديفيرونس دو فاز. الفرق بيناتهم هي اكسبونسيال اي في. دونك عندي طو اكسبونسيال اي في لي زامبليتود تاع الاولى وتاع الزاوجه. لامبليتود توتال اذا هي لا سوم ا est égal à طو fois 1 plus exponentielle i phi. هنا je vous demande de voir la solution تاع تي دي. احنا كاتبينها de la même façon وشرحناها de la même façon في الطابلو etc. دونك هذه ا تساوي طو 1 exponentielle 1 plus exponentielle i phi. دونك exponentielle i phi نذكركم سي كوزينوس في بلس اي سينوس في. درتوها في التيرمينال هذه هنا. الوغ انا درت كي ديروا هكا كي ديروا exponentielle i phi تيغال كوزينوس في بلس اي سينوس في تكتبوا هذا ا علاش ا سي ان نومبر كومبلكس تكتبوا على الشكل une partie réelle plus i fois une partie imaginaire. Et vous calculez le module de a. Le module de a est égal à quoi? شفتوها في الترمينال. C'est racine carrée تاع la partie réelle au carré, module تاع la partie réelle au carré plus le module تاع la partie imaginaire au carré. انا ما درتش لو ديتاي دي كالكول بصح حنا ديرنا في تي دي خدمناه مع بعض. نلقاو معتي لا فورمول اللي راها بالاحمر. نلقاو بلي لو موديل دو ا تيغال ا طو فوا راسين دو 2 فوا 1 plus cosinus phi. والفي لقيناه في الديابوزيتيف اللي فات سي 2 بي فوا بيتي ار فوا غران ار. دونك l'intensité I هي لو موديل دو A au carré. تسمى شنو نلقاو 2 فوا طو au carré. طو سي نومبر ريال دونك ماشي كاش مشكل سي اون امبليتود بوزيتيف نورمالمون دونك فوا 1 plus cosinus phi. هذه هي l'intensité. maintenant إذا كان R سعرفناه شهو سي لو موديل تاع لو فيكتور دو ديفيزيون اللي عرفناه في لي ديابوزيتيف اللي فاتوا. إذا كان لو موديل دو R égal à 0 معناتها في est égal à 0.
معناتها كوزينوس في est égal à 1. معناتها l'intensité كنعوضو نلقاو 4 fois tau au carré. هنا les rayons diffusés sont en phase. هنا شي يصرى les ondes les interférences constructives عندنا constructives درتوها vibration onde normalement هضرتو عليها تيرمينال ما نضمنش بلي لحقتو على خاطرش عندكم موديل عندكم شابيتر هذا في الفيزيك ما ظنيتش بلي لحقتو عليه الاغلبيه ما لحقوش عليه دونك ما نتكلش على التيرمينال في لي كلاس بريباراتوار في الدوزيام اني وميم اللي قراو في l'université ما قراوش لي كلاس بريباراتوار normalement ils savent ce que c'est. Dans le cas où vous avez oublié ou là, comme toujours, vous êtes des étudiants, essayez de jeter un coup d'œil. La غالب, je ne peux pas faire tous les modules. Il y a des prérequis اللي نستعملهم. Dans l'état actuel des choses, مانيش قدامكم باش نقدر نشرح لكم. للأسف, je ne peux pas faire plus que ça. Donc faites un effort. Ou faites les visioconférences, si vous voulez, on peut répondre à vos questions. حاجة اللي استعصت عليكم vraiment, je suis là, pas de problème. Ça visioconférence, ماشي هنا. D'accord? Il est qu'un R différent de 0, غادي نلقاو I inférieur à 4 tau au carré. 4 tau au carré, c'est la valeur maximale. Alors, si R est différent de 0, معناتها بلي كان un phénomène d'interférence اللي quelquefois يقد يكون destructif, totalement destructif. معناتها يقد l'intensité تكون égale à 0. Bon, l'intensité, علاه حنا نحوس على l'intensité parce que حنا في الديفراكسيون كي نديرو l'expérience راديو كريستالو غادي ما نلقاوش ال A والطو ايتترا غادي نلقاو غير I. حنا تسمى غير الاي غادي نخدمو بها. الور هنا كاين مشكله. شوفوا حنا بلا تيوري بالكالكول نقدروا نكالكولو اللي نبغوا نكالكولو ا الموديل تاع ا لا فاز تاع ا الى اخره. بصح في الاكسبيريونس غادي ما نلقاوش الا غادي نلقاو غير الاي فقط. كاينه مشكله. الا كي نكونوا نعرفوه سي ا ايكوني اللي كاتبها لكم الوغ اي ايكوني باسكو الا تعرف الا هو النومبر كومبلكس كاع النومبر كومبلكس ماشي الموديل دو ا نهضر على الا دير له الموديل او كاري تاعه تلقى الاي بصح العكس غير صحيح كي نكونوا نعرفوا الاي نكتبها بالبلو اذا نعرفوا الاي نقدروا نجبدوا به لو موديل دو ا خاطرش علاه نديروا غير راسين كاري تاعه بصح لا فاز تاعه ما نقدروش نجبدوها دونك كي نعرفوا الاي ما نقدروش نعرفوا الا لو نومبر كومبلكس ا ما نقدروش نعرفوا غير الموديل تاعه لا فاز تاعه ما نقدروش نعرفوها وهذه مشكله خاطرش في لا كريستال في لا راديو كريستالوغرافي في لا راديو كريستالوغرافي غادي في ليكسبيريونس غادي نلقاو غير الاي تسمى غادي لا فاز هذيك لا ديفيرونس دو فاز غادي ما نقدروش نجبدوها داكور دونك كاينه مشكله في لا راديو كريستالوغرافي بصح بون لي شيرشور لقاو كيفاش يكونتورنيو هذه المشكله بصح هنا هاد لا رومارك عقلوا عليها هذه تقد تجيكم في كي سي ام داكور بون اتونسيون هنايا كاع الشيء اللي قرينا هاد بون ديجا في الكور اللي درناه شرحت لكم شي قد يجي شي ما يقدرش يجي خصكم تكونوا فاهمين le cours تاعكم les conditions اللي نخدموا فيهم ne me permettent pas même بعد de poser des exercices très difficiles ولا دونك نعطيكم دوكيمون اوتوريزي بصح خصكم تكونوا فاهمين لو بوت راني شرحتها لكم في الفيديو كونفيرونس تاع لونسينيمون على ديستانس هذا حنا نديروه داكور